وين الكوميديا بالموضوع؟ لك هذا الفيديو كارثة، هذا مو كوميديا. هذا الجسر اللي وقع هذا وزنه 500 كيلو، 200 300 كيلو وزنه. يعني في مطرب تحت عم يغني وقع على راسه، يعني احتمال يكون هذا المطرب مات، هذا الشخص اللي عم يغني تحت احتمال يكون مات. وين الكوميديا بالموضوع؟ لك ما ضل فنان ومن نشر هذا الفيديو. ايش بكون يا شباب؟ حتى الكوارث صرنا نعملها كوميديا. لك حتى الكارثة، لك انت الفنان اللي عم تنشر هذا الفيديو، اعتبر حالك انت اللي كنت عم تغني تحت هذا الجسر الإضاءة ووقع على راسك. شو موقفك يعني انت؟ شو طيب بلكي هذا الزلمة ميت وفي اهله هلا عم يشوفوا الفيديو على ال social media. يا زلمة حتى الكوارث صرنا نعملها كوميديا. وين الكوميديا بالموضوع؟ والله ماني شايف كوميديا بالموضوع. في جسر وزنه 200 300 كيلو وقع على فرق الموسيقية والمطربين، وفي كوارث صارت يعني. العدة انضربت والأورجات تكسروا والمطرب يمكن مات أو لساته عايش، ما بعرف. لا مش شو هالعقلية اللي نحن فيها؟ والله العظيم ما بعرف شو بدي أحكي.